وطعون وطعون لا ذغذغت ريح الجفا للمشاريق تحمي حنايا وغيث من كل مظلوم وترفع قدرهم فوق رؤوس الشواغين ما دام عيونك تنادى عيوني لو ان الناس عنك يعذبوني ولا مثل الغلا بين الحنايا وعلى فرقك تتعب مظنوني رواني غيثك شوفي ربيعي شوفي بالجافة كثرة طعوني ألا يا عذلي القلب يكفي على طارية قوم اتركوني علينا الهزيمة غيث البطولة ما بها أي تخمين والحر ما يقبل علينا الهزيمة يوم التقى الجمعين بين الميادين سيف شهر تحمي حنايا وغيث من كل مظلوم يا الأخو علامك يا الأخو الرجل له ميت ولا حي وما معي ما وش يساوي الحين يا الأخو طلع يمه طلع زين اللي طلعت اللي بجوفك الحين تصير أحسن يوم أغيث وين الغيث يا جدة لا تقولي لي مات صرعت الموت أنت وياه سوا أنت نطيت عنا مير الحين ما ندري الغيث إن كان ميت ولا حي لا يا جدة وين راح الغيث وين راح وين الغيث راح يكمل حربه مع الموت وما ادري من بيهم يشمت بالذات دور الغيث يا جدة ارتاح اقعدان ارتاح روح دور الغيث ارتاح يما ما انت قادر ارتاح ارتاح ما انت قادر ارتاح
لبيتك وأنا أرسل وراء أهلها. الوقت الحين ما يتحمل زود هموم. أبوها ما يرد على أحد يا شيخة. يرد بإذن الله، يرد على هرج الخير. أنت ما عليك، خلوها علينا. الله يرحم الشيخ الجازي ويهديك حسن الرأي. الله يرحمه. روح لبيتك وتريح، وحرمتك بإذن الله ترجع لك. يسلم عليك. عودة، وش هالعقول هذه اللي ما تشوف أوسع من دائرة الفنجان؟ هو يا لهو. قويتي. يا هلا يا هلا يا هلا. بي طبيبي بهالعرب؟ أنا طبيب ومداوي. جيتك بلهفة المحتار؟ يا بشري، بشري باللي جيت بيه. توكلوا على الله يا رجال. يا شيخة قويتي يا العزيزة. أنا جيت لجل قلت نخيتي راحت مثل الراح، لا عزة نقبله ولا دلال تندار، لنأخذ بثارة وبثارة الكل. يا العزيزة أشوفك واقفة على حد سكين يا بنيتي. اشتاق لختي. تعالي تعالي لحضني. اشتاق لخيتي، اشتاق لخيتي يا شيخة. ادري ادري يا العزيزة ادري. الموت ياخذ من قدام عيوني لكن ما ياخذ من القلب. كثير ناس ماتوا من اللي نحبهم لكن حبهم ما مات، بعده قاعد جوانا. بس يا حبيبي بس. عناد مريض. أشوف عناد سالم، ما هو بالمرض نايم. عليه السلام إن شاء الله. أنا المسكين طول الليل هو بالفراش يصارع الحموم. ما ظن بيوم تسقي ولدها السم وهي تدري إن يروح بيها. وش قلتي؟ اللي سمعتي، عشبة السم بتطلع بعالي الجبال والبهيم يعرفها شلون الفطين. وش قصدك انت؟ وش قصدك؟ وش قصدي؟ قصدي هذه العشبة دواء، طبط المفعول عشبة الموت، العشبة اللي سقيتيها للغيث وخويهم. فهمتي قصدي؟ اسمعي يا وصايف، إن صار شي بالعيال إلا علم العرب كلها، تفهميك؟ طول عمرك يدك ممدودة الوشيمة ولي خصة، وأنا دوم حظي معثر معك. مير والله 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 لو ولع بيكم ما خلي شي من أثر وشيمة يعيش وأنا وصايف. بنت تفكر بقلبها ما هو بعقلها. حنايا كبرت، كبرت بعقل وشيمة وقلبها، وأنا ملت بلم المال. الذهب يا عم، الذهب، ذهب ذهب ذهب
الغراب يلم والصقر ياخذ. هذا جزء اللي فوق برميل. الحلال وين؟ قريب يا عم قريب. الحين اقسم عليكم حلال وذهب. ها اكرم على كيف روحي. الحقوني الحقوني. الله الله ما شاف من غنيمته غير بريقة. لا هو كسب غنيمته ولا هو كسب مرضات رب. لا إله إلا الله. بدك نسوي مع جدتك؟ لا تخافين يمه، لو بنيتها تفضحك ما سكتت للحين. قلبي ما هو مرتاح. الزوم تسكت. داويها باللي تداوي بيه الناس. مثل ما ذبحتني هي ولدها. يا خيتي ردي صوتي لصدري وقومي ولا تخلي ما بيننا الموت. من بلاني بلوتي صراخي أشوف أسكوت. خاطر علامة وش بلا؟ ما أدري يبا، لقيته طايح بالأرض. عتيق انسى محضر الحكيم الشيمي. بساع يا ابوي بساع. خاطر احضر الماء. تامر يو اول البشاير هلت. يا هلا بالعون. هلا بيك، جيتك مثل ما طلبت. يا العون طالبك. ابشر ما تقصر. يرضيك حال البلاد وبلا العباد اللي حنا بيه؟ لا بالله ما يرضيني، وارواحنا للأهل ترخص. لعاد ليها القعاد؟ وش تشور؟ أنا أشوف نكمل التدريب ونشد رجال. نجيب كل الرجال؟ لا لا، الكبير ما يجينا، حنا نروح له. لكن كل من يقدر على حمل السيف ويضرب بيه هاته. ودك نحارب رميح؟ ما يحارب المحارب إلا محارب مثله. وشيل الماء ما هو مثل شيل السيف. تراني معك. كفو كفو يا النشمة. مرفوع مرفوع تسمعني يا رفوع؟ يا جهد البلاء يا جهد البلاء، الرجل بين يدي بين الموت والحياة وما أنا قادر أسوي شيء. يا جهد البلاء رفوع تسمعني يا رفوع؟ أنا لازم ألقى له دواء،
واطلعوا من عند هالبواقين. نجوم ادور دواء. نجوم رفوع رفوع. وش اساوي الحين؟ الحية طلع السم من نابها، مين يرده؟ المصيبة بالحضن ما اقدر اطلعها وما اقدر اردها. وش اساوي يا ربي؟ يا جدة اي اليوم خلنا اجيب لك الماء، خلنا اجيب لك ماء يوم. وش سوى بيها الاسوار؟ وش بلا يا حكيم؟ الماء خاب ظني، الرجل مسمم. وش هو دواء؟ بي عندي بيت عشبه، ازهم اجيبها، كود الله يشفيه. بساير حكيم بساير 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 بساير. الله من جهد البلاء مسموم. شلون نسيت الأمانة اللي بعرق البير؟ الزوم أعرف وشي الزوم. صار الحمد لله على سلامتك يا اخوي. الله يسلمك يا اخوي. هلا يا اخوي، ما شفت خيلك برا. شلون بدك تشوفه وانا تركتها مكان ما انهزمت؟ انهزمت؟ روح فدوى لك يا اخوي، انهزمت من اي شيء؟ من مغاره رميح الذيب. الحمد لله على السلامه يا ولدي يا جسار. الله يسلمك يا ابوي، شلونك؟ الحمد لله. الله يرضى عليك يا ولدي. خاطر يوم ان جبت المريض نسيت اسالك عن الشيخ جابر. وين الشيخ جابر؟ يبا مرض يفداه، عم رفوع بين الحياة والموت. رفوع رفوع بين الحياة والموت. أويلاه من فين تلبخت؟ أويلاه من قلت الحيل؟ أويلاه على قلب جوا الحشا يوني، فاقد خليلة. انت وينك يما يا جبور؟ وينك؟ حي ولا ميت يا بعد امك؟ حرمة سويلم يشدونها عندهم ويطلبون منه شيء ما يتحمله. ما ودي هم بيت يعيق هم العرب كلها. أمر عليهم الحين وأشوف ويش اللي يصير بينهم. قلهم أن نسيب ولد وأن الولد جاه في الفين وهالخاله، وقلهم بعد إن زود المطالب يزيد البغضة، يا تستره ويسترها يا تتركه وتخليه لغيرها، واللي يريدونه ترى ندفعه من حلال الجازي. يوم عن يوم يفيد قلبي باللي فيه يا عذوبة، ما عاد اتحمل سكوت. اقول يا شيخة. لا تقول شي يا العم، خلي الكلام بيننا مسكوك عليه، لا تفتح وتجرح.
زين سلم عليك. شبعت من الهوى وما اقدر احمل وزن هامتك وشهامتك يا العون. يا الله يفرجها على قلبك. يا صبر الزمن رد على صدى صوتي المحتر. اخوي رفوع حي ولا ميت؟ حي ولا ميت يا عيال؟ روحوا جيبوه، لا تخلونه، ردوه إلي، خلني أشم ريحته قبل ما أموت. طولت العمر لك يا تامر، ما رد غير هو معنا. الله يرضى عليك. سلم عليك. السلام. دعواتك يا ابو. مع السلامة. بمان الله يا عيال، بمان الله. عسى الله، عسى الله يوفقهم يردوا للرفوع يا رب. بسيطة يا رجال، بسيطة. بإذن الله ما يصير إلا كل خير. مشكور يا شيخ. عباية الشيخة ثقيلة؟ النفس تشيلها يمه. مير الحيل ميت. الله يرحمك يا الجازي، كانت عيونه عباتر وحنا عيوننا على لمس، وبين هذه وهذه حملت عباد. وش رايك شمه؟ انا اقول خل نترك الشيخه للعزوف، ما حد يقدر يحملها غيره. العزوف شيخ؟ شلون يحملها العزوف؟ عرب الريح والغربه والغرابه، ما ينفع المهاجر، بيوتكم اتحطب وهمدكت الهون بالصوار. صبي لي قهوه ولا الشيخ علمك بعد. أفا تحت رجولة يما ترتمي العذوبة وتقول يا كبر حظي. يا بعد عمري. خلنا صب لك قهوة. تسلم يدي. تسلم يما. تشوف بالخلا
إلا جارح ومجروح ودم تعثر به قدامنا. غدر يتغدر وخذتني يا أخو فكني. علامك يا أخو. لما أنا ما تأخذ لهفة المحتر على وجع الموجوع. هذا له حاجة وهذا له حاجة. ودي أسألك يا أخو، شفت بنيه مع رجل يمرون منها؟ بنيه لا تذكرني يا أخو، ضربوني وربطوني وخذوها مني. أنت منصور؟ إيه منصور، منصور ما غيره. يا النذل يا الخاسي، وين البنية؟ وينها يا النذل؟ وينها؟ تكلم، وين البنية؟ الشيخة بنت الجازي. دوم الحياة تترك بالوجوه دهشتها وتصب القلب دوا روح الشافي. يا حارة اللي توه برض ما بين خيالها وحقيقتها، تشعل النفس بنار من حلم صافي. ذيك الساعة يلاقي الروح جواب ويقول ما هقيت حين مرت كنت صاحي. ما هقيت الدروب العالية هتقصر بسط الأرض ومداها، وانت ما جبتهان إلا للخسة والنذالة. يا النذل صيتك بالحريم يسبق خطوتك. لا تظلمني يا أخو، الظلم ما هو زين. لا بالله ما أظلمك، صيتك يتكلم عنك. الذيابة لا تعرف بالنوايا، الذيابة تأكل اللحم. ما أريد ألوث يدي بدمك، أتركك للذيابة تأكلك بدروسها وتخلصك من سواد نفسك. يا النذل يا الخاسي. يا أخو لا تتركني، يا أخو يا أخو لا تتركني. والحين رد البيت. وش علة رفوع يا جابر؟ علته بجروحه يا رميه، جروح الرجل كثيرة وقميقة وتحتاج ندوة. ما لقيت له عشبة تداويه؟ في عشبة تطلع بروس الجبال، إن دورتها ولقيتها أقدر أداويه لأنها تشفي جروحه وتقوي حيله. قلت تشفيه وتقوي حيله؟ أنا مجد
أدري إنه كلامك صج وما تكذب. هالحين أرسل معاك رجال اثنين تدور العشبة وتجيبها. يا رجال يا عونك تودوا مع جابر رجال اثنين، خلي يجيب العشبة اللي يقول عنها، وإن شفتوه قلب النية يروح كذا ولا كذا ودي ينهزم اذبحوه مكانه، وأنا راضي عنكم. أودعتك بالله يا رفوع، أنا ما أقدر أزيد بعمرك يوم ولا نقص منه. مير إن شاء لنا نصيب بلقة وكاد نلتقي. يا الله يا جابر، أنت تعرف إنه رجالي يأكلوا راس الحية وحوش، عقول مقفلة وقلوب متحجرة. إن قلبت النية وحطيت براسك إنك تنهزم تراهم يذبحوك، وأنا ماني مسؤول عنك. تطمن إني ما خلي رجل جريح بعاس تد وهو انهزم. سلم عليك يا عمي يا عمي. هذه وش هي؟ غزال؟ أخشى الغزال. هذه ظبي، ظبي وارد، حورية وطايحة منسمة، جرة عسل. من وين صايدين هالحمامة يا عيال؟ خلصناها من ناب ما يهاب. هذه ما هي غنيمة، هذه هدية. انت بعدك هال؟ ليه ما تروح تجيب العشبة اللي قلتي عنها؟ روح! تطمن يا رفوع، الحين صارت سلامتك دين برقبتي، أعاود لو هو على موتي. وكاد لحق الغيث، وكاد المسكين مثل الطير المذبوح، لا يشوف دمه ولا أرض تلم وجعه وهمه. مسكين يا الله يا الله. ناديت صدى صوتي رد، وعدت له بالريح مكانه، لو بقى ما بيننا جبل من صد ما توهبت عن عنوانه. يا رب يا رب لا تفرق ما بيننا، وابعد شر كل حد، بطيق دمع موته وماني شيال احزانه. قواك يا جدوع. قويتي. هلا هلا هلا، تفضلي تفضلي. شلونك يا حجة؟ من الله بخير. حمد لله. مير يرضيك حال العرب؟ شلون يرضيني؟ شلون؟ الكبير يا جدوع صدره مدى ودمع عينه ندى، والناس ما تخاف حين يكون بينها، وانصهر
تغمض عينها. صدقتي مير، قولي لي منين أبدأ؟ منين؟ الحق بمبارك، خلو يدلك على الغيث، والغيث يجيب البنت. لم يا الشيخ، لم، خلي الفرح عم. الشيخ اللي يقعد عقلوب الناس، الناس تعوفه، وين قعد بقلوبها بعين المحبة تشوفه. صدقتي المحبة بالقلب ما هي فوقه يا حجة، وجه جدوع ما تغير مير، سود الأيام هي اللي خلت ما أحد يعرف أحد. أدري طول عمرك أصيل، وأنا ساوي اللي تشورين بيه. وينك يا جابر؟ وينك يا راعي البيت وعموده؟ بيتك بلياك ما يسوى شيء، خليتني تايهة بي، لك سبت شوفتك ولا ولادي قدام عيون. وينكم؟ حياتي بلياكم مرة مثل العلقم. رجال تعال تعالوا تريحوا هاي، تعال. الحمد لله لقينا العشبة. الليلة ما تطلع من البيت. لله يا الغالية، فوت غيبة الغيث ومبارك. وش بدك تسوي؟ براسي وتريل لربابة واحدة، ودي أعزف عليها وأشوف وش يطلع منها. وتر عند مبارك، وتر عند البير المفضي. ما يطلع منها إلا صوت يطرم السامع. أنا ودي حر مبارك وبنيته. النار حين تشب ما تفرق بين الحطب والخشب، واللي ودي يشب النار ما يهتم الوهج لهيبها. زين، ودمشي بشور راسك بعد ما منعت عني شور راسي. أسلم عليك يا الغالية. مزيونة مزيونة أبانقي، مغارة رميح الذيب فيها أرنبة غزالة. ترى أنا ماني مطول، راجع لك. الغيث، الغيث. Oh,